ننام الصبح يعني. ها انت بالعكس. انت بالعكس. اي فارتني الدنيا والله. شكرا لك. تحياتي لك. لا مو تحياتي لك، لا انا تحياتي للي يشتغل حقيقة. تحياتي لشبابنا الكاد المجاهد الذي يعمل، اللي ما يشتغل ويتحجج ما احنا ما نشجعه حقيقة، ما نشجعه. انت بكل الاحوال يعني انت او ولدنا ذول اللي قاعدين بكل الاحوال، ذول ولدنا، ذول مسؤوليتنا، مثل ما قال الاخ بسم الله الرحمن الرحيم وفتح قال بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وفتح. بعد هذا الرجل المحترم ما يدري يحصل الف، ما خلنا اجي هنا. هذا طيب هو العلي يسعى يحصل الف، يحصل 10، ما يحصل ما يدري. هذا الشاب وشبابنا اللي جاي يباعون، رجاء لا تقول ماكو شغل، انت اسعى تحرك. شغل مكوم؟ شغل مكوم وما تشتغل. يلا شكرا لك، شكرا.